السلام عليكم، مرحبا بكم معايا فيديو جديده وحصه جديده. نتمنى تكونوا بخير. واليوم ان شاء الله غادي نشوفوا الصفحه 23 من كتاب فضاء الرياضيات، بالضبط ديال المستوى الثالث. وهادو تمارين ديال الحصه الاخيره من الدرس ديال الضرب. اذا بسم الله على بركه الله نبداو. اذا التمرين الاول اللي كاين في هذه الصفحه هذا جو كالكول شاك برودوي اي جو كومبليت. دونك عندنا هنايا زوج تاع الاشكال. واحد الشكل هذا فيه واحد المجموعه ديال التربيعات. منين بغيو نحسبوا هاد التربيعات هو ماشي طريقه صحيحه بدنا نحسبوا 1 2 3 4 5 ولا كنتلفوا في الحساب ثانيه نقدروا نحسبوا وحده نساو وحده. دائما الطريقه شنو هي تنحاولوا نحسبوا العدد اللي عندي هنايا في العرض والعدد اللي عندي هنايا في الطول. داكوغ. دونك العدد اللي عندي هنايا في العرض ديال التربيعات هو 5، يعني كتبت هنايا 5 مضروبه في العدد اللي عندي في الطول اللي هو 16. دونك العمليه اللي غتخرج عندي هي 5 مضروبه في 16. مزيان، ها هي. من بعد هاد 16 هادي باش ما نديرش العمليه ديال الضرب بطريقه سهله، هاد 16 عاوتاني غنفككها غنفتحها. 16 هي شنو هي؟ 10 زائد 6. ومن بعد غنضرب 5 10 زائد 5 مضروبه في 6 بحال ما بقى. 5 مضروبه في 10 زائد 5 مضروبه في 6. 5 هي راه كاينه هي اللي في العرض، ها هي 5 هي نفسها. هاد 10 و 6 شنو هي؟ هاد 16. هاد 16 هادي قسمتها هي 10 زائد 6. نفس الشيء غادي نجيو نديرو هنايا. عندي 6 هنايا مضروبه في 14 اللي كاينه هنايا، وغنفككو هاد 14 تولي 6 مضروبه في 10 اللي كاينه هنا زائد 6 مضروبه في 4 اللي كاينه، هاد 4 اللي كاينه هنا. ومن بعد غادي نحسبو، غادي يجيني هنا الحساب ساهل. دابا غير حيت كنشرح جات سميتو طويله، اما نورمالمون هي راه ساهله. 16 كنفك كتولي 10 زائد 6، وفي الحساب ديالهم دابا ديال الضرب تيجي ساهل. 5 في 10 هي 50 زائد 5 في 6 هي 30، يعني 50 زائد 30 تساوي 80. هاني دابا حسبت العدد اللي كاين هنايا في هذا المستطيل هذا، وانا متاكد 100% ما عندي حتى شي خطا. ودغيا بدل ما نبقى جالس 1 2 3 4 5 ضروري يا اما غنتلف يا اما غنساو شي تربيعات. ندوزو للاخرى حتى هي. دونك هاد لو غوز هادو اللي ورديين 6 مضروبه في 10 شحال؟ 60، وهادو اللي بالصفر 6 مضروبه في 4 24. ومن بعد غادي نحسب 60 زائد 24 هي 84. دونك هذا هو الحل ديال التمرين الاول. ندوزو للتمرين الموالي. احسبوا الجزيئات اللازمه لملء الفاتوره. دونك عندي واحد الفاتوره غالبا تيكونوا فيها السلع ياك والكميه ديالهم وثمن الوحده. كيفاش؟ دابا السلعه الاولى اللي عندي اله مسجله. كل اله مسجله عندي الثمن ديالها ديال وحده كيسوى 245 درهم. انا شحال من اله مسجله عندي؟ عندي 4. دونك عندي 4 د الاله مسجله، كل واحد الاله مسجله الثمن ديالها 245. شحال هو الثمن الاجمالي اللي هو الثمن ديالهم ب4؟ عندي زوج طرق باش نحسبها. يا اما نبقى ندير 245 زائد 245 زائد 245 زائد 245 4 المرات، وهذه طويله شويه. يا اما غنجي نسهل عليا الخدمه وغادي ندير 245 مضروبه في 4. هنا عمليه سهله. 245 مضروبه في 4 وهذه نلقى الثمن الاجمالي. نفس الشيء اللعبه الالكترونيه. شحال من لعبه؟ كم من لعبه الكترونيه لدي؟ عندي 8 ديال اللعب الالكترونيه. شحال هو ثمن كل وحده؟ واحد اللعبه الالكترونيه الثمن ديالها هو 85 درهم. باش نعرف الثمن الاجمالي يعني الثمن ديالهم ب8، يعني ندير عمليه ديال الضرب دائما. 85 مضروبه في 8 والنتيجه غنكتبها هنا. اذا دائما باش نلقى الثمن الاجمالي تنشد الثمن الوحده هادو تنضربهم في الكميه ديالهم. دونك نتمنى انكم نتوما دابا ديروا العمليات، توقفوا لا فيديو حتى ديروا العمليات ديالكم. العمليات هما 4 العمليات: 245 مضروبه في 4، 85 مضروبه في 8، 108 مضروبه في 5، و28 مضروبه في 6. ديروا العمليات ورجعوا نديروا انا وياكم التصحيح. داكوغ. دونك التصحيح هو هذا. اول عمليه 245 مضروبه في 4، هذه الاولى كتساوي 4 في 5 كتساوي 20. اكتب الصفر واحتفظ باثنان. 4 مضروبه في 5 تساوي 20.
اكتب صفر واحتفظ باثنان، كيكتب هنا رقم الوحدات وكنحتفظ برقم العشرات. 4 مضروبة في 4 كتساوي 16، 16 زائد 2 16 17 18 18. 18 هي النتيجة. كنكتب 8 وكنحتفظ بواحد ب10 نورمال، اكتب 8 واحتفظ بواحد. 4 في 2 تساوي 8 زائد 1 تساوي 9. هاني حسبت الثمن الإجمالي. هذه النتيجة هي اللي غادي نكتب هنا. نجيو العملية الثانية. 85 مضروبة في 8. 8 في 5 كتساوي 40. كنكتب 4 وكنحتفظ كنكتب صفر وكنحتفظ ب4. بالنسبة للاحتفاظ ديال الجوج الضرب فين ما كتبتوها ماشي بالضرورة نكتبو في واحد البلاصة، حيت نقدر ان شاء الله من بعد غتشوفوا هنا جوج ارقام 3 الارقام. المهم ما عليناش نكمل الشرح. 8 مضروبة في 5 كتساوي 40. كنكتب صفر واحتفظ ب4. 8 في 8 تساوي 64 زائد 4 كتساوي 64 65 66 67 68. ها هي 68. العملية الأخرى 108 مضروبة في 5. 5 في 8 40. ديما نكتب صفر ونحتفظ ب4. 5 مضروبة في صفر تساوي صفر. أي عدد ضربته في صفر كيساوي صفر. إذا 5 مضروبة في صفر يساوي صفر زائد 4 يساوي 4. 5 في 1 كتساوي 5. العملية الأخيرة هي كالتالي. 28 مضروبة في 6 هي 168. دونك كانوا هادو هما العمليات. نتمنى يكون عندكم صحيح ولا عندو شي خطأ يصحو، ونكتبوا النتائج. كل هاد النتائج هادو غنكتبوهم هنا في المكان المناسب. دونك 980 680 540 و 168. دونك كان هذا هو التمرين الثاني. نتمنى يكون عندكم صحيح ويكون مفهوم. ندوزو للتمرين الثالث والاخير ديال هذه الصفحه. جيفيكتو شاك اوبيراسيون، زعما غادي نكمل كل عمليه. اوبيراسيون هما العمليات. دونك انا غتحاولوا نتوما ديروا دائما المحاوله ديالكم ومن بعد تشوفوا معايا التصحيح كيكون احسن، ما يكونش مثلا الجواب جاهز. اذا 34 مضروبه في 6. وقفوا لا فيديو، وقفوا لا فيديو حتى ديروا العمليه ديالكم ولا تكونوا ديجا دايرينهم وجيو تشوفوا التصحيح دابا. دونك 34 مضروبه في 6 شحال غتكون؟ دونك 6 مضروبه في 4 هي 24. ها هي 4 وزوج في الاحتفاظ. 4 في 3 6 6 6 6 في 3 18 زائد زوج هي 20. ها هي العمليه الاولى. نتمنى يكون عندكم صحيح. 169 مضروبه في 4. فوالا الحل. 4 في 9 36. كنكتب ديما 6 هنايا و 3 هنايا. الرقم ديال الوحدات كنكتبو لتحت والرقم ديال العشرات كنطلعو في الاحتفاظ. 4 في 6 24 زائد هاد 3 هادي غتولي 27. ثم 4 في 1 4 زائد 2 6 676. العملية الثالثة هي كالتالي. 5 في 9 45. 45. 5 في 3 15. 15 زائد 4 هي 19. 195. الاحتفاظ هو 4. العملية الأخيرة. 5 في 6 شحال؟ 30. غنكتب صفر ونحتفظ ب3. 6 في 3 18. 18 زائد 3 18 19 20 21. كتب 1 ونحتفظ بزوج. 6 في 1 6 زائد زوج 8. دونك هذا هو النتيجة. خذوا التصحيح ونتمنى ما يكونش عندكم بزاف ديال الاخطاء. وكانت هذه هي الحصه ديال اليوم والفيديو ديال اليوم والتصحيح ديال اليوم. نتمنى دائما تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا تجتهدوا في المدرسه ديالكم. نتمنى لكم كلكم التوفيق يا ربي والنجاح ان شاء الله يا ربي. اذا خديت لكم الراحه ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديده. au revoir.